السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم البنات جبت لكم الوصفة الثانية اللي وعدتكم بها، وهي الوصفة الفعالة والمفيدة جدا، يعني لبرشا أمور، يعني لكثير من الأمراض، منها نزلات البرد، الربو، التهاب الرئتين، السعال، الكحة أو البحة، أو يعني صدقوني وصفة رهيبة جدا وفعالة عن تجربة حبيباتي أنا كأم. راح نعطيلكم وش يعني نستعمل لعائلتي، يعني من أمور طبيعية، يعني باش ما نكثرش ليهم من الدواوات ياسر، خاصة كما نعرفوا عندما ناخذ الإنسان، يعني في مبالغ الصغار، يعني الإنسان الكبير كل ما ياخذ مضاد حيوي يعني اصطناعي من برا، صدقوني راح ما يعودش يحكم فيه، يعني عن تجربة. لكن مرة على مرة نتخلصوا شوي من الدواء تاع البرا ونعوضوهم بالادوات او الامور الطبيعيه. بالنسبه للوصفه تاع اليوم، كما قلت لكم البنات اللي عنده نزله من البرد او ربو او التهاب الرئتين او السعال الحاد او الكحه او البحه او اي شيء، صدقوني بالوصفه هذه في 3 ايام راح تتهنوا منها. وش عندي بصله، ضروري انه يكون البصل الاحمر من الافضل، لانه البصل الاحمر افضل من الابيض، لانه حار بزاف، والحروريه تاعو هذيك هي اللي تفيد الجسم تاعنا وتقاوم البكتيريا والفطريات. عندي بصله مفرومه كما راكم تشوفوا، عندي عسل النحل طبيعي، وعندي ماء دافي. انا حكمت البنات تاعي البصله تاعي ربيتها، في هذا الوقت راح نعمل لها، راح نصفيها باش نحصل على عصير البصل. ضروري ان البنات نتحصلوا على عصير البصل، نصفوها مليح بيان كوم الفو حتى يجينا العصير البصل اللي نحوسوا عليه. كما راكم تشوفوا البنات، هذا هو العصير اللي حصلت عليه. بنات كما راكم تشوفوا، بعد ما صفيت العصير تاع البصل تاعي، واش راح نعمل؟ راح نقيس قداه عندي كمية عصير البصل: 1 2 3 ملاعق، تقريبا 3 ملاعق ونصف. نضيف لها 3 ملاعق ماء دافي، ونضيف لها 3 ملاعق عسل. راح نضيف شويه عسل مرة ثالثة. خلوني نحكي هذا اولا. ضفت البنات الملعقة الثالثة تاع العسل، نخلط جيدا وتكون الوصفة تاعي جاهزة يعني للاستهلاك. هذه الوصفة صدقوني البنات بعد ما تجربوها النتيجة تظهر بعد 3 أيام. أقوى مضاد حيوي تقدروا تستعملوه لولادكم ولا ليكم انتوما. بالنسبة يعني أنا علاه ضفت الماء لأنه البصل حار بزاف، للي يقدر يستحمل، خاصة الكبار، أنا ما نهدرش على الصغار، خاصة اللي يقدر يحمل الحرارة تاع البصل، يعني حبذا أنه ينحي الماء ويدير غير العسل وعفوا والبصل. أما بالنسبة للصغار ضروري أن نعملوا لهم الماء باش نخفوا من حدة حرورية البصل. كما راكم تشوفوا البنات، هذه الوصفة أقوى مضاد حيوي ممكن تعملوه لعائلتكم، صدقوني هايل وفعال جدا. أنا هذه هي الوصفة اللي جارني، كنت مريضة والحمد لله بديت نخف غير بالوصفة هذه. بنتي ثاني راهي مريضة، على هذيك راني عملت لها هذا
الوصفة. إن شاء الله البنات تكون عجبتني وعجبتكم وصفتي لهذا اليوم. ما تنسونيش بصالح دعائكم ودعمكم للقناة. هذه البنات نعملوا مغرفة صباح ومغرفة في الليل، أو مغرفتين صباح مغرفتين في الليل كما تحبوا، لكن ما تفوتوش مغرفتين بالنسبة للولاد الصغار. هذه الوصفة البنات في 3 أيام راح ترتاحوا وراح تحسوا براحة، يعني راحة من عند رب العالمين أولا، وثانيا بهذا الوصف. أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.